اليوم غنفرش هذاك عمك وخالك اللي كيجيو من الخارج، اللي كيجيبوا لك هاد الريحة هادي، ها هي تيجيبوها لك دايرة باورو فاصلة 79. غنزيدك هادوك اللي كيجيو كيضربوا الدجاج واللحم في الصيف. انا جيت هاك ريحه تيجيبها لك بشحال دايرة؟ 2 اورو 49. تيجيبها لك، تيضربوا الحرام الدجاجة دايرة 70 درهم، يحمقك. هاك شابال اللي كيجيبوا لنا سيو ماركة، هذه ماركة عالميه، ضرب ليا اورو فاصلة 89. في المغرب ما دايرش بهذا الثمن اصاحبي، الحماق اصاحبي. ولا خوتي تيهبلوني شي نهار بالربع. تخيل معايا الريحة اللي كتجيب لك خالتك، كتقول لك هذه خديتها لك من ديكاتلون. ويلي ديكاتلون ماشي ماركة ديال الريحات. المهم شوف شحال داير اخويا هذا شامبو، راه الفوق 1.9. ويلي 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 ويلي. نعم نعم، انها الفرشة لعمك وخالك الذي في الغربة.